مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، لو بتبحث عن مهدئ قوي للسعال وبيعالج الكحة الجافة كمان هنقول لك سيرينول. سيرينول شراب مهدئ للسعال ممسع للشعب الهوائية للأطفال والكبار لكن تحت إشراف الطبيب. لو جينا نتكلم عن سيرينول، واحد من أهم وأشهر الأدوية اللي بتستخدم في علاج السعال وخاصة ما يعرف بالسعال الجاف. النهارده في رحلتنا مع سيرينول. ايه هو سيرينول ودواعي الاستخدام والمكونات وموانع الاستخدام وطبعا الاحتياطات والاعراض الجانبيه بعد الفاصل. رجعنا لكم اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه مع سيرينول اللي بيتوفر على شكله الدوائي هيئه طبعا شراب بيؤخذ عن طريق الفم، بيحتوي على الماده الفعاله الفلوكودين والافيدرين والهيدروكرايد والكربينو كثمين ماليات. بيتم وصفه من قبل الطبيب سيرينول في علاج حالات السعال الجافة لدى الكبار والأطفال. لو جينا نتكلم عن سيرينول اللي بيتم استخدامه لعلاج السعال او الكحه الجافه لدى الاطفال والكبار ومذيب للبلغم كمان، طب ايه هي الماده الفعاله او مكونات سيرينول؟ عندنا رباعيه من مكونات لسيرينول، اولها الفلوكودين، والفلوكودين هي ماده فعاله او دواء بينتمي الى فئه من فئات الادويه اللي بتعرف باسم مثبطات السعال الافيونيه، واللي بتعمل عن طريق التأثير على مراكز أو مركز السعال في المخ دون أن يكون لها أي آثار غير مرغوب فيها على الجهاز المركزي، ومن ثم بيعوق عملية السعال. عندنا الإفيدرين هيدروكرايد المكون الثاني في سيرينول، وهي مادة فعالة أو دواء بينتمي إلى فئة من الأدوية بتعرف باسم محفزات مستقبلات ألفا وبيتا الأدرينالية، وهو بيعمل عن طريق تقليل التورم وانقباض الأوعية الدموية في الممرات الأنفية، وده بيعمل على تخفيف الاحتقان وبيوسع الشعب الهوائية، ده بيساعد على التنفس بسهولة أكثر. هذه المادة أيضا تنتمي إلى مضادات الاحتقان ومنبهات الجهاز العصبي، فإنها بتعالج طبعا التهابات الاحتقان والجيوب الأنفية والتهاب الشعب الهوائية مما يساعد على التنفس بسهولة. كمان هذه المادة بتنتمي إلى مضادات الاحتقان، طبعا موسع الشعب الهوائية بيحسن من مرور الهواء بسهولة. عندنا المادة الثالثة أيضا اللي موجودة في سيرينول هي الكربينوكاسمين. الكربونوكاسمين طبعا ماليات، هو دواء أو مادة فعالة موجودة في سيرينول. هي عبارة عن مادة مضادة للهستامين من النوع الأول أو مطلق عليها مضادات الحساسية، وبيكون لها فعالية عالية جدا في تخفيف أعراض الحساسية اللي موجودة في الشعب الهوائي. بتعمل مادة طبعا كارنوكاسمين اللي موجودة في السيرينول على منع مادة الهستامين الموجودة في الجسم المسببة لأعراض الحساسية. كمان مادة الأستايل كولين بتمنحها أيضا مما يساهم في تخفيف بعض أو تجفيف بعض سوائل الجسم للتخفيف من أعراض العيون الدماغ وسائل الأنف كمان. حد يقول لي بسرعة ايه هي اهم دواعي استخدام سيرينول ابو المكونات الثلاثية؟ بيتم وصفه من قبل الطبيب وتحت اشراف الطبيب، قاعدتنا الاساسية او الصيدلي بيتم استخدامه لعلاج الكحة الجافة او ما يعرف بالكحة الناشفة. كمان بيتم استخدامه في حالات الكحة المصاحبة لنزلات البرد والحساسية. سيرينول طبعا للأطفال والكبار بيستعمل هذا الدواء لعلاج الكحة الجافة أو الكحة المصاحبة للبرد وحساسية الجهاز التنفسي. هل سيرينول مهدئ للسعال؟ طبعا زي ما قلنا لحضراتكم بيساعد دواء شراب سيرينول ثلاثية المكونات بيساعد على تهدئة السعال الجاف سواء في حالات الحساسية أو نزلات البرد، وده بيكون عن طريق التأثير المباشر على مركز السعال في المخ، وده بيؤدي إلى في المساعدة والقضاء أو تخفيف احتقان الجهاز التنفسي وتحسيس، وبيعمل على تحفيز توسيع الشعب الهوائية ليمر الهواء بسهولة وبيقلل من السعال. كمان سيرينول موسع للقصبات الهوائية لأنه بيساعد هذا الدواء على توسيع الشعب الهوائية في حالات الحساسية ونزلات البرد، وده بيحسن في مرور الهواء ويساعد على التنفس بسهولة ويسر أكتر. كمان بيستعمل سيرينول طبعا شراب بصورة أساسية لحالات السعال، وبيكون له تأثير موسع للشعب الهوائية وطارد البلغم، ولكن في الحالات الحادة في ضيق التنفس وحالات الربو بيلزم طبعا متابعة الطبيب باستمرار. الجرعة وطريقة الاستخدام بيحددها الطبيب أو الصيدلي، لكن الجرعة الاعتيادية بتكون معلقة إلى معلقتين صغيرة من مرتين 3 مرات للكبار. الصغار طبعا بتكون معلقة صغيرة جدا أو 2 سم، لكن اللي بيحدد الجرعة أو طريقة الاستخدام هو الطبيب أو الصيدلي.
هل في أعراض جانبية؟ زي ما قلنا لحضراتكم أي دواء أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية بيكون له أعراض جانبية، لكن التزمنا بالجرعة وطريقة الاستخدام مفيش أي مشكلة. من الأعراض الجانبية الشائعة إلى حد ما ممكن شعور بغثيان، دوخة، دوار، زيادة في معدل ضربات القلب، تذبذب، إحساس طبعا بالعطش، لكن لو التزمنا بالجرعة مفيش أي مشكلة. هي موانع استخدام طبعا سيرينول شراب أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية. الناس اللي عندهم حساسية من المادة الفعالة يمنع استخدامه. طبعا حوامل المرضعات يمنع استخدامه. مرضى القلب وارتفاع ضغط الدم يمنع استخدامه. الجلوكوما العين كمان عندنا يمنع استخدامه للأطفال أقل من 7 أعوام أو 6 أعوام. يمنع استخدامه الأطفال أقل من 7 أعوام. طبعا يحذر طبعا أو يستخدم بحذر مع مرضى السكري ومرضى القلب ومرضى الجلوكوما ومرضى تضخم البساطة ومرضى السكري والناس اللي عندهم زيادة في إفراز الغدة النخامية. أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، كنا في رحلة مع السيرينول. هل في تدخلات دوائية؟ عندنا منهجية أساسية أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، إن أنت تقول للطبيب أو الصيدلي على الأدوية والمكملات الغذائية والأعشاب اللي أنت بتناولها قبل استخدام سيرينول، لأن ممكن يسبب السيرينول مضاعفات مع بعض الأدوية الأخرى زي الأتروبين ومضادات الاكتئاب. لذلك بينصح طبعا إنك أنت تقول للطبيب عشان تتجنب هذه التدخلات الدوائية. وقاعدتنا الأساسية يكون في فاصل بينه وبين أي دواء على الأقل 3 ساعات أو 4 ساعات. هل في أدوية بديلة للسيرينول؟ طبعا في أدوية بديلة للسيرينول بتحتوي على مواد فعالة أخرى لكنها لها فعالية مشابهة، ومن أبرز هذه الأدوية طبعا السيليجون والتوسيفان والنوتوسيل. طبعا الناس اللي بتسأل عن الأشكال الدوائية للسيرينول، طبعا في منه هو شراب فقط ولا يتوفر على هيئة أقراص. السعر طبعا سعر العبوة كان ب5 جنيه، زادت بقت ب12 جنيه. كنا في رحلة أعزائي المشاهدين مع سيرينول اللي ربما يسبب نعاس، وبننصح بعض النصائح. ما ينفعش طبعا قيادة المركبات أو العربية أثناء استخدام سيرينول، ما ينفعش الأعمال اللي بتطلب تركيز أثناء سيرينول لأن ربما يؤدي إلى نعاس. كنا في رحلة أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية مع واحد من الأدوية اللي بيتم استخدامها لعلاج الكحة الناشفة أو السعال الناشف غير المصحوب ببلغم. عندنا نوعين من السعال، ممكن سعال يكون مش جاف وسعال عادي، لكن ده بيستخدم مع السعال الجاف لكن تحت إشراف الطبيب. أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، ما بين مكونات الدواء ودواء الاستخدام ومنع الاستخدام والآثار الجانبية والتدخلات الدوائية والسعر كمان ب 12 جنيه. كنا في رحلة مع سيرينول شراب أحد الأدوية. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية. لكم منا كل تحية في برنامج روشتة الحياة أفضل ليكم ليا، ويا رب انزع كل الأمراض. مهم جدا استشارة طبيب أو صيدلي قبل استخدام أي دواء، وهي دي قاعدتنا الأساسية. احنا بنثقف، برنامجنا أساسي تثقيفي. أعرف ناس كتير أول ما بتاخد دواء بقى فيه وعي، وبحيي اللي بيسمعونا النهاردة في وعي كبير جدا. أنا ببحث على المعلومة، بشوف الدواء، بشوف اعراضه الجانبيه، بشوف حتى الناس بتكون كاشفه عن دكتور وتبع التساؤل. بحييكم على الوعي الصحي. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه. لكم منا كل تحيه ورب انزع كل امراض.